السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقول العرب: زوبعة في فنجان، عن الأمر الحقير يستعظمه الناس. بينما يقول الهنود والباكستانيون: بيالي مي طوفان، يقولون له بيالي، بيالي مي طوفان، وهو نفس المعنى. يقولون أيضا: يك تندرستي نهزار نعمت، يك تندرستي نهزار نعمت، صحة خير من ألف نعمة. إك تندرستي نهزار نعمت، صحة خير من ألف نعمة. وقال الحكيم العربي: ذقت الملذات كلها فما وجدت ألذ من العافية. يقولون: أبرو خاك مي ميلانا، أبرو خاك مي ميلانا، وأبرو هي العزة والكرامة. مرغ أنفه بالتراب، لطخ سمعته بالطين. هذه كلها معادلات عربية للمثل الأردي: أبرو العزة، خاك مي بالتراب، ميلانا وضع، أبرو خاك مي ميلانا. ويقول الفرس: حكمت بلغمان أموختان. بينما يقول الباكستانيون: ये भी तो लुकमान हकीम का उस्ताद है, ये भी तो लुकमान हकीम का उस्ताद है. وهذا أيضا أستاذ للقمان الحكيم. بينما يقول العرب: يبيع الماء في حارة السقائين، عن الرجل الوضيع يتطاول على العالم في الأمر. ويقول العرب أيضا: كهادي برة إلى نعمان، وبرة عود الأراك، ونعمان واد يكثر فيه شجر الأراك. ويقولون أيضا: لا يفتى ومالك في المدينة. كما يقول العرب: إذا حضر الماء بطل التيمم. وكذلك يقول الباكستانيون: باني آجيا تو تيمم गया، पानी आया तो तयम्मुम गया، وهو المثل بالفارسية. بالمناسبة أهل الأردية يقتبسون كثيرا الأمثال الفارسية كما هي، كما يقتبسون بعض الأمثال العربية، فيقولون مثلا المعنى في قلب الشاعر. ويقولون أيضا: آب آمد تيمم برخاست. هم يستعيرون المثل الفارسي كما هو، أو يقولون باني آية تو تيمم गया. ويقول الباكستانيون عن الرجل الذي يلف ويدور: वो तो जलेबी के रसीदा है. والجليبي نوع من الحلوى عند الباكستانيين يشبه المشبك، وهي حلوى ملتفة يسيل في داخلها القطر. वो तो जलेबी के रसीदा है، هو مستقيم مثل الجليبي، أي أنه يلف ويدور، ليس مستقيما أبدا. كما يقول العرب: أطهر من حظيرة الخنزير. يقول الباكستانيون والهنود: تين بانج مت كرو، تين بانج مت كرو، لا تجعل الثلاثة خمسة، لا تجعل من الحبة قبة، لا تخلط بالرز بصلا، لا تخلط بالرز بصلا. تين بانج مت كرو، لا تجعل الثلاثة خمسة. ويقول الباكستانيون والهنود أيضا: जितना गुड़ डालोगे इतना मीठा होगा، जितना गुड़ डालोगे इतना मीठा होगा. والجر هو السكر، كلما أكثرت من السكر كلما زاد حلاوة. وهذا حث على الاجتهاد والبذل، فكلما زرعت حصدت، من يزرع يحصد. وإذا أرادوا أن يفترضوا افتراضا مؤسفا أو يضعوا أسوأ الاحتمالات قالوا: الله نكره، لا قدر الله، الله نكره. ويقولون أيضا: خدا نخاسته، خدا نخاسته، أي لا سمح الله. يكررونها أيضا: خدا نخاسته، خدا نخاسته، يعني لا سمح الله لو حصل ذلك. ويقولون: خون سفيد هو गया है، خون سفيد هو गया، أي أصبح الدم أبيض. وأما العرب فيقولون عكس هذا المثل تماما، يقولون: الدم لا يصبح ماء، الدم لا يصبح ماء. هم يقولون خون سفيد هو गया है، أي أن المشاعر جفت وبردت وبدأت الخيانة. خون سفيد هو गया है.
وللإعذار يقولون شاخ نكالنا. شاخ نكالنا أي إخراج الشوكة، أو أنك تظهر الشوكة، شاخ دكانة. وفي العربية يعادلها أعذر من أنذر. وعملية استخراج الشوكة بالعربية يقال لها الانتقاش. وفي الحديث الشريف تعس عبد الدرهم، تعس عبد الدينار، تعس عبد القبيصة، والقبيصة نوع من الثياب، تعس وانتكس، وإذا شيك فلا انتقش، فإذا أصابته شوكة فلا انتقش. فيقولون شاخ نكالنا أي إخراج الشوكة، أي إظهار العيب. ويقول العرب من به شوكة تنخزه، فإذا قلت كلاما وطابق أحدا ما فإن هذا الرجل سيحزن ويظنك تقصده، فيقولون من به شوكة تنخزه أي تخزه. أما الرجل الذي هو مثلي واقف في هذا الحر لكي يصور هذا المقطع، فإنهم يقولون عنه آب هوناه، بسينة هوناه، عرق هوناه، باني هوناه. هذه كلها تشبيهات للذي يجتهد، للذي يعمل، أو للذي يستحي. فيقولون صار عرقه مرقا، أي آب هنا أي أصبح آب، هي كلمة الماء في الفارسية، أي أصبح ماء. ويقولون باني هو गया है أصبح أيضا ماء. ويقولون عرق हो गया है أي أصبح متعرقا. ومثلها بسينة हो गया है أي استحيا حتى ذاب خجلا، أو اجتهد حتى، يعني نفس الطريقة التي يستخدمها العرب للتعبير عن التعرق. أرجو ممن يستفيد من هذه المقاطع أن لا يبخل علينا بدعم القناة والاشتراك فيها حتى يصله المزيد من المقاطع والفيديوهات حال رفعها. وإلى أن نلتقي في مقطع آخر من الأمثال الأردية، ها أنا أحييكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.